نكملوا لا سيري ديالنا ندوزو لي دوز اكزرسيس 4 و 5 اللي عندهم علاقه مع لا بوسي d'Archimède. اختاريت لكم هاد لي دوز اكزرسيس باسكو غادي تلقاوهم بزاف في لي ليفر في دي سيت يعني اللي كيخدم بزاف ديال لي زيكزارسيس غادي يصادفوهم. انا نشوفوا الطريقه كيفاش تلقاو الحل ديال هاد لي دوز اكزرسيس. Exercice 4, on suspend une sphère de cuivre de masse 2000 grammes à un dynamomètre, puis on la plonge dans l'eau. Qu'indiquera ce dynamomètre? On a les données, on a G, l'intensité de pesanteur, la masse volumique de l'eau, la masse volumique de cuivre. إذن هنايا ضروري نبقى نرسم الشيما ديالي باش يعني كتساعدني انني نفهم ليكزارسيس. في الاول كانت عندي اون سفير اللي علقتها في واحد الدينامومتر. بطبيعه الحال هاد الدينامومتر غادي يعطيني واحد لا فالور. هاد لا فالور اللي كيعطيها لي الدينامومتر هاد اللي نسميها تي راه هي نفسها لو بوا ديال هاد لا سفير. علاش؟ راه ديما كنطبقوا لي كونديسيون ديكيليبر. يعني هنايا لي فورس ابليكي سور لا سفير هي لو بوا وهاد لا فورس ابليكي بار لو دينامومتر. puisque هاد لا سفير اي اون ايكيليبر غادي يكون لا سوم دي فورس ايكال زيرو. يعني l'intensité de P est égale à l'intensité de T. يعني هاد لا فالور اللي كيعطيها لي لو دينامومتر راها هي نفسها لو بوا دو لا سفير. المرحله الثانيه كنشد هاد لا سفير وكنديروها في دون لو. يعني غادي بالتالي هاد لو غادي يطبق عليها واحد لا فورس اللي كنسميوها لا بوسي d'Archimède. وبطبيعه الحال هاد لا فالور اللي كيعطيها لي هاد لو دينامومتر هاد لا فالور الاولى غادي تبدل. علاش نرمزوا لها هنايا تي بريم؟ علاش؟ لان هنايا راه تزادت واحد لا فورس اخرى اللي هي لا فورس اكزercée بار لو. هاد لا فورس هادي شنو غادي دير؟ غتحاول تدفع هاد لا سفير الفوق. وبالتالي يعني بحال اللي كتعاون هاد الدينامومتر يعني ما كيحسش بهاد الثقل ديال هاد لا سفير. داكشي علاش كنسميوها تي بريم هي لو بوا ابارونت. يعني داك الوزن اللي كيبان لينا حنايا هو راه ماشي الوزن اللي تبدل ولكن راه واحد لا فورس اللي تزادت. يعني ولا كيبان لنا حنا بان الوزن راه خفاف. بالتالي هاد تي بريم شنو غادي تساوي؟ غادي تساوي هاد لو بوا ولكن غنقصوا منه في هاد الحاله غادي نقصوا منه هاد لا فورس اللي عاونات هاد لو كور. يعني لا فورس d'Archimède ولا لا بوسي d'Archimède. اذا هذه هي تي بريم يعني هاد القيمه اللي غادي يشير ليها هاد لو دينامومتر. اذا قالوا لنا في هاد الحاله نحسبوا شحال هي هاد لا فالور. اذا حنايا عندنا قلنا هادشي راه جبناه دائما غير من ليكيليبر. يعني كنطبقوا لي كونديسيون ديكيليبر. لا سوم دي فورس ايت ايغال زيرو. هنا عندي دو فورس وهنايا عندي 3 فورس. يعني عندي هاد لا فورس ابليكي بار لو دينامومتر لو بوا دو لا سفير وعندي هاد لا بوسي d'Archimède. اذا هاد تي بريم ايت ايغال بي موان اف ا سي لا بوسي d'Archimède. خصنا نلقاو لا فالور دو شاك فورس. هنايا Archimède. إذن P هو le poids de la sphère, c'est M fois G. C'est la masse de la sphère fois l'intensité de pesanteur. D'abord, la force d'Archimède. إذن حنا لقينا بأن la force d'Archimède هو le poids ديال le liquide déplacé. يعني هذا le liquide اللي ما بقى اللي نزاح من هاد البلاصه لو بوا ديالو هو لا بوسي d'Archimède. اذا باش كنحسبوها ب لا ماس فوليميك ديال ليكيد اللي هنايا لو فوا لو فوليوم ديال لو ديبلاسي. يعني هذا لو ديبلاسي فوا جي. يعني هنايا كنعوض تي بريم est égal m fois g moins rho de l'eau fois v de l'eau déplacée fois G. دابا هاد لو ديبلاسي بويسك هنايا هاد لا سفير هادي راه كامله في وسط الماء. اذا لو فوليوم دو لو ديبلاسي هو لو فوليوم ديال هاد لا سفير حيت كامله في وسط الماء. اذا شنو غادي نعوض؟ غادي نخلي او دو لو فوا في ديال لا سفير هاد المره
fois G. عندي لو فوليوم دو لا سفير ما عطاوهليش في ليكزارسيس، ولكن شنو عطاوني لا ماس دو لا سفير، وعطاوني بان هاد لا سفير راها هوموجين، يعني كتكون كامله لو كويفر، يعني كامله ديال النحاس. اذا بويسك ما عطاونيش انا هاد لو فوليوم وعطاوني لا ماس، اذا نخدم بلا ماس. كيفاش غادي ندوز انا من لا ماس من لو فوليوم لا ماس؟ غادي نستعمل لا ماس فوليوميك، يعني لا ماس فوليوميك ديال لا سفير puisque la sphère راها من الكويفر غادي نكتبوا لا ماس فوليوميك دو كويفر، سي لا ماس ديال هاد لا سفير ديفيزي بار لو فوليوم ديال لا سفير. اذا لو فوليوم ديال لا سفير شنو كيساوي؟ سي لا ماس ديال لا سفير ديفيزي بار لا ماس فوليوميك ديال لا سفير اللي هي لا ماس فوليوميك ديال لو كويفر. اذا هنايا سي ام فوا جي موان غو دو لو، وهاد في ديال لا سفير غادي نعوضوها بالقيمه اللي لقينا، يعني نعوضوها بالتعبير، هي سي لا ماس ديال لا سفير ديفيزي بار لا ماس فوليوميك ديال لو كويفر، ولا لا ماس فوليوميك ديال لا سفير اللي هي من الكويفر اللي مصنوعه من النحاس. اذا هنايا هاد لا ماس د لا سفير راه هي لا ماس، يعني نقدو هنايا نعملو شويه باش ما تبقالناش هاد التعبير كبير. سي لا ماس د لا سفير فوا جي، اذا هنايا غتبقى واحد موان غو دو لو ديفيزي بار لا ماس فوليوميك دو كويفر. او نعوضو دابا بالقيمه ديال كل غروندور. اذا عندي لا ماس دو لا سفير ديال هاد لا سفير سي 2 كيلوغرام، سي 2 كيلوغرام فوا لا ماس ديال فوا جي سي 10، 1 موان غو دو لو سي 1000، و غو هنايا ميم زونيتي، و غو دو لا ماس فوليوميك دو كويفر سي 800، سي 8900. ونحسب هاد لا فالور اللي غادي تعطيني تقريبا تي بريم، يعني لا فالور اللي غادي يشير ليها هاد الدينامومتر هي 17.75 نيوتن. تاني لا لاحظت هاد لا فالور هادي وقارنتها بهاد لا فالور اللي غادي يعطيها لي دينامومتر قبل ما ندير هاد لا سفير في الماء، يعني الا بغيت نحسب هاد تي هي ام فوا جي، سي 2 فوا 10 سي 20 نيوتن. وبالتالي الا قارنا هادو كنلقى بان هاد لا فالور ديال الدينامومتر في الحاله الثانيه غادي يعطيني واحد لا فالور اللي هي صغيره من الاول، لان علاش؟ هاد لا بوسي دارشيميد عاونات هاد لا سفير، يعني ما خلاتش داك الثقل ديالها كامل، يعني كتدفعها الفوق، وبالتالي هاد الدينامومتر غتكون لا فالور ديالو صغيره على الاول. Un pavé flotte à la surface de l'eau. Ses dimensions sont يعني عطاونا les dimensions ديال هاد لو بافي، ديال هاد لو بلوك اللي se forme d'un parallélépipède ديال متوازي المستطيلات، يعني عنده طول والعرض والارتفاع. Le pavé émerge sur une hauteur de 3 cm. 1. Calculer le volume de la partie immergée. شفتوا هنايا راه عندي émerge وعندي immergé. عندي هنايا لو بافي émerge sur une hauteur de 3 cm، يعني émerge يعني كيظهر. هاد لا بارتي اللي كتظهر منه يعني هادي راه هاد الارتفاع ديالها هو 3 سم. calculer le volume de la partie immergée. immergée يعني اللي داخل الماء، بالتالي émergée يعني اللي كتظهر. هاد لا بارتي émergée يعني اللي كتظهر الفوق، لا بارتي ايميرجي يعني هاد لا بارتي اللي كاينه في وسط الماء. اذا هما شنو طلبوا منا؟ ان نحسبوا هاد لو فوليوم ديال هاد لا بارتي اللي كاينه في وسط الماء. اذا حنا بالنسبه لو فوليوم اتيغال بالنسبه للباراليليبيبيد لو فوليوم ديالو هو لا لونغور فوا لا لارجور فوا لا هوتور. عندي هنايا لا لونغور
c'est 20, c'est 60 centimètres, fois largeur, c'est 20 centimètres. ولكن لا hauteur, هاد لا hauteur هادي عاطينها حنا لا hauteur ديال لو بافي كامل، يعني هادي كامله. ولكن حنا بغينا غير هاد لا بارتي هاد لا بارتي ايمرجي. وهاد لا بارتي ايمرجي شنو اللي كيتبدل فيها؟ ماشي الطول، ماشي العرض، ولكن كيتبدل الارتفاع. الارتفاع ديال هاد لو بافي كامل هو 20 سنتيمتر، وهاد البارتي اللي كتظهر من هاد لو بافي هي 3 سنتيمتر. اذا هاد الهوتور اللي في وسط الماء شحال هي؟ 20 موان 3 سي 17 سنتيمتر. اذا كنحسب سي 20 20400 سنتيمتر كوب. اذا هذا هو لو فوليوم ديال هاد البارتي اللي في وسط الماء. من بعد اذا هذه نقد نحولها لونيتي انترناسيونال، سي لو متر كوب، يعني نضربها في 10 على بويسونس موان 6 وغادي تعطيني شحال لا فالور ديالها ب لو متر كوب. دو كالكولي لا ماس دو ديبلاسي. باش نحسبوا لا ماس دو ديبلاسي كنعرفوا حنا بان لا ماس فوليوميك دو لو c'est la masse de l'eau divisée par le volume de l'eau. Il abrite la masse de l'eau déplacée, c'est ρ de l'eau, fois le volume de l'eau déplacée. يعني داك الحجم ديال الماء اللي ديبلاصا هنا، يعني اللي جا بلاصتو هاد البارتي ديال هاد لو بافي. وبالتالي الا بغيت نحسب هاد لو فوليوم ديال لو ديبلاسي هو هاد لو فوليوم ديال هاد البارتي هادي ايمرجي ديال هاد لو كور. وهاد لو فوليوم ديال هاد لا بارتي هادي، يعني هاد لا بارتي هادي راه حسبناها، هي اللي حسبناها هنايا. اذا شنو كنديروا؟ لا ماس دو لو سي لا ماس فوليوميك دو لو فوا هاد لا بارتي هادي، يعني هاد لو فوليوم ديال لا بارتي émergée du pavé, c'est le volume du pavé immergé. يعني غير هاد البارتي اللي دخلت في الماء. اذا لا ماس دو لو سي او دو لو سي 1000 كيلوغرام par centimètre par mètre cube، راه عاطينها لينا، ونضربوها في لو فوليوم. هاد لو فوليوم هذا ولكن خصنا نحولوه ل لو متر كوب. اذا غنضربو قلنا في 10 على بويسونس موان 6 باش يتحول لو متر كوب. اذا نحسبو غادي نلقاو طبيعه الحال هاد لو متر غتمشي مع هاد لو متر باسكو لا ماس راه اون كيلوغرام. اذا غتعطينا سي 20.4 كيلوغرام. هذه هي لا ماس دو لو déplacée. 3. Calculer le poids d'eau déplacée et en déduire la valeur du poids du pavé. إذا بغاونا نحسبوا لو بوا دو ديبلاسي. حنا كنعرفوا بان لو بوا ديال دان كور يكون لو، يكون ان سوليد ولا هذا، سي لا ماس فوا جي. اذا بي ديال دو لو ديبلاسي c'est la masse de l'eau déplacée fois G. إذا حنا حسبنا لا ماس دو لو ديبلاسي، لقيناها هي 20.4 كيلوغرام، غنضربوها في 10 نيوتن بار كيلوغرام. وبالتالي غادي تكون هاد لو بوا ديال لو ديبلاسي، يعني داك الماء اللي تحيد من بلاصتو جا بلاصتو هاد لا بارتي ديال هاد لو بافي، شحال لو بوا ديالو؟ سي 204 نيوتن. بوا يعني سي اون فورس، يكون بالنيوتن. on déduire la valeur du poids du pavé. اذا هنايا غنحسبوا شحال هو لو بوا دو بافي.
حنا كنعرفوا بان هاد لو بوا دو لو ديبلاسي هو اللي عطينا في التعريف في الدرس. قلنا بان لا بوسي d'Archimède هي لو بوا دو لو ديبلاسي، وبالتالي لا بوسي d'Archimède سي لو بوا دو لو ديبلاسي، يعني هي هاد 204 نيوتن. وحنا شنو عندنا هنايا؟ هاد لو بافي اي اون ايكيليبر، يعني في توازن. ولا كان في توازن وهو خاضع لدو فورس، كاين لو بوا ديالو كامل يعني لو بوا دو بافي، وكاين لا بوسي d'Archimède. بويسك هاد لو بافي اون ايكيليبر، هاد لو بوا ديال بافي égal la poussée d'Archimède، ou la poussée d'Archimède هي le poids de l'eau déplacée. وبالتالي هاد le poids du pavé c'est 204 newtons. 4. Calculer la masse du pavé. إذا باش نحسبوا la masse du pavé، عندنا حنايا le poids du pavé. دائما le poids c'est la masse fois G. إذا بغيت أنا la masse du pavé c'est le poids ديال هاد الباراليليبيبيد، يعني هاد البافي اللي عنده هاد الشكل divisé par G. إذا c'est 204 divisé par 10. إذا la masse du pavé هي في الحقيقة راه هي la masse ديال l'eau déplacée، c'est 20,4 كيلوغرام. 5. Calculer le volume du pavé. إذا حنا عندنا لا ماس دو بافي، بغاو لو فوليوم. حنا كنعرفوا بان لا ماس فوليوميك هي اللي كتجمع لنا ما بين لا ماس و لو فوليوم. إذا الا بغينا لو فوليوم راه سي لا ماس ديفيزي بار لا ماس فوليوميك، ولكن حنا ما كنعرفوش لا ماس فوليوميك ديال هاد لو كور هذا. يعني هاد العلاقه هادي ما نافعنيش هنايا، ولكن كنعرف باننا لو فوليوم راه كنحسبوا بهذاك العلاقه الرياضيه. لو فوليوم ديال البافي كامل هو la longueur fois la hauteur fois la largeur fois la hauteur. إذن le volume c'est 60 cm fois 20 cm fois 20 cm، يعني largeur و hauteur راه عندهم même valeur. إذن كنحسب شحال c'est 24,000 سنتيمتر كوب. الا بغيت نحولها لمتر كوب قلنا تعطيني سي 0,024 متر كوب. بي بريسيزي لو ماتيريو كونستيتيون سو بافي. حنا باش نعرفوا مناش كتكون هاد لو بافي هذا خاصنا نعرفوا لا ماس فوليوميك، حيت لا ماس فوليوميك هي اللي كتعطيني النوعيه ديال الماده مناش كيتكون الجسم. اذا خصني نحسب لا ماس فوليوميك ديال البافي. هاد لو بافي سي لا ماس ديفيزي بار لو فوليوم. بافي لا ماس راها عندي هي 20,4 كيلوغرام divisé par le volume c'est 0,024 mètres cubes. اللي غادي تعطينا سي 850 كيلوغرام par mètre cube. إذن هذه هي لا ماس فوليوميك دو بافي. إلا شفنا هاد الجدول اللي عطاوه لينا كنلقى بان لا ماس فوليوميك اللي هي 850 راها ديال لو بوا، يعني هاد لو بافي اللي عندنا هنا راه مصنوع من الخشب. اذا لو بافي اي يعني من لو بوا اي اون بوا، يعني اسكتبوا لو بافي اي اون بوا. اذا هاد التمرين شنو الصعوبه فيه؟ راه خصك تكون فاهم، يعني تكون عارف شنو هي لا بوسي d'Archimède. قلنا لا بوسي d'Archimède هي لو بوا ديال لو ليكيد ديبلاسي، وتعرف في ليكيليبر راه كيكون ديما لا سوم دي فورس ايتيكال زيرو. هنايا في ليكيليبر راه كاين لو بوا ديال البافي كامل، وكاين لا بوسي d'Archimède اللي هي في نفس الوقت اللي هي لو بوا ديال لو ليكيد
ديبلاسي، وتعرف كيفاش تطبق لي غولاسيون اونتر لا ماس فوليميك، لا ماس يعني كيفاش تجبد لا ماس من لا ماس فوليميك ولا لو فوليوم اكسيتيرا. يعني نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا سيري ديكزارسيس وتعاونكم في لي زيكزارسيس الاخرين. يعني ماشي ضروري يكون بحال هاد ليكزارسيس باش تعرف تخرجوا. يعني دابا عندك البرانسيپ كيفاش تخدم، كيفاش تعرف تجبد لي غولاسيون، تقد تخدم بليزيور اكزرسيس. يعني هنايا بلاص ما ندير هاد لا فورم دو باراليليبيبيد نقد ندير اون سفير، يا لا عطاوني غي لو غيون ديالها، راه غادي نعرف عاوتاني نحسب لو فوليوم ديالها ونعاود هادشي كامل نقد نعاودو بالنسبه لأون سفير. ولا عاوتاني هنايا بلاصه اون سفير ندير ان كوب داغي، يعني واحد المكعب اللي يكون ديالو الضلع ديالو مثلا يعطوني 2 سنتيمتر، راه خصني نحسب لو فوليوم، نعرف نحسب لو فوليوم ديال هاد لو كوب اكسيتيرا. يعني نعرف غير البرانسيپ، نعرف غير المبدا كيفاش نخرج التمرين، واخا يبدلوا لي لي فورم نعرف نخرج هاد